الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. مضى من رمضان 20 يوما، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل هذه الأيام وأن يغفر لنا الخطأ والزلل، إنه ولي ذلك والقادر عليه. ولم يبقى إلا 10 ليالي، وهذه الليالي ينبغي علينا جميعا أن نستثمرها في طاعة الله سبحانه وتعالى. والله عز وجل من عظمة هذه الليالي أقسم بها، فقال سبحانه وتعالى: والفجر وليال عشر. أقسم بالفجر، صلاة الفجر، وقيل صلاة الفجر يوم الجمعة، وأيضا انبلاج الضوء بعد الظلام. ثم قال سبحانه وتعالى: وليال عشر. قال العلماء: هي العشر الأخيرة من رمضان. ولذا ينبغي علينا جميعا أن نستثمر هذه الأيام المباركة في طاعة الله سبحانه وتعالى، اعتكافا وصلاة وقياما وذكر لله عز وجل وقراءة للقرآن. فكان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف هذه العشر الليالي كاملة. لماذا؟ لأنه يبحث صلى الله عليه وسلم عن ليلة القدر. يقول الله سبحانه وتعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر. ويقول صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. فكان يعتكف صلى الله عليه وسلم بحثا عن ليلة القدر. ولذلك من استطاع أن يعتكف هذه العشر الليالي فخير وبركة، ومن لم يستطع فعليه أن يعتكف يعني الليالي الوترية أو بعض الأيام وبعض الساعات في هذه العشر. نسأل الله أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال.